بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وبعد. سؤال يقول: ما حكم السخرية ولا السخرية؟ ما حكم السخرية من أهل الزوجة؟ الجواب: أن السخرية عموما منهي عنها في قوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. فالسخرية عامة تجلب الظلم، وصاحبها يوصف بأنه ظالم، والظالم مآله النار إذا لم يتب. هذا في عموم السخرية على أفراد المسلمين، فما بالك من السخرية على ذوي الأرحام؟ لأن أهل الزوجة من ذوي الأرحام، فهي أشد أنواع الظلم، لأنه تجلب أنكى أنواع الدركات في جهنم والعياذ بالله. كما أن الجنة درجات فالنار دركات، نعوذ بالله من الخذلان. فإذا كانت السخرية من عامة المسلمين تجلب الظلم وتكون مسار لجهنم، فالسخرية من ذوي الأرحام أشد أنواع الظلم. صليتوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. والإنسان ربما يسخر ممن هو أفضل منه كما نطقت الآية بذلك، فعندئذ يجلب على نفسه غضب الله تبارك وتعالى، فعليه أن يبادر بالتوبة وأن يرد المظالم إلى أهلها، بمعنى أن يستسمح من سخر منه حتى يرضى عنه، لأن هذه مظلمة، ورد المظالم في الدنيا أعون قبل أن لا يكون دينار ولا درهم في الآخرة. وهذا سبب للإفلاس، لأن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون من المفلس؟ فقالوا: المفلس فينا من لا دينار له ولا درهم. قال: لا، المفلس من أمتي من يأتي بصلاة وصيام وزكاة وصدقة ثم يأتي وقد شتم هذا وضرب هذا وسخر من هذا وإلى آخره، فيؤخذ من حسناته ويعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته وهذا، فإن فنيت حسناته أخذ من سيئاتهم فحطت عليه ثم طرح في النار. صليت على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. فالسخرية عموما منهي عنها، ومن ذوي الأرحام أشد نهيا عنها. صليت على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. صلوا كمان. سؤال يقول: أنا من ذوي الأعذار وشكاك، وأشعر بنزول نقطة بول مني بعد الوضوء، وإذا نظرت في السلب أحيانا أجد آثار بولي وأحيانا لا أجد، فماذا أفعل في الأيام الباردة؟ أنا محتار جدا بسبب ذلك. أسأل الله تبارك وتعالى أن يذهب عنك حيرتك وعن أمثالك، آمين، وأن يشفيك ويشفي مرضى المسلمين، آمين. مسألة ذوي الأعذار لها أحكام عندنا خلاف الذين لا عذر له. يعني لو إن واحد ليس من ذوي الأعذار ونقط كما تنقط أنت، نقول له: لا تصلي إلا بعد أن تستيقن من طهارتك وطهارة ثوبك. إنما ذوي الأعذار الشرع تسامح عنه وتغاضى عن عذره في هذه المسألة، لأن الله تبارك وتعالى قال: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، وقال: وما جعل عليكم في الدين من حرج.
فإذا كان العذر رفع العذر يؤدي إلى استجلاب ما هو أشد منه عذرا، لو أنا قلت له روح اتوضى وروح اعمل وخلي كل شوية كل ما تحس بنقطة روح، هيستجلب له برد، والبرد ربما يمرضه ويقعده عن الصلاة ولا يؤدي. عند ذلك اعرض عن شكك هذا، وكلما وجدت سفرة في سروالك اغسلها ثم اشرع في الوضوء. أما لم تجد، يعني لم تجد سفرة محل البول أو محل النقط التي تشتكي منها، فصلي ولا تعبأ بهذه النقط التي تشعر بها، لأنك من ذوي الأعذار وحكمك يختلف عن غيرك. صليت على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. ودي مسائل مهمة جدا نتعرض لها جميعا في أيام الباب. أسأل الله لي ولكم الشفاء العاجل. آمين. أثناء الصلاة. نعم. لا، أثناء الصلاة لا يعبأ بها. أثناء الصلاة لا يعبأ بها. حتى وإن وجد صفرة في سرواله بعد الصلاة لا يعبأ، لأن هذه ربما تأخذه إلى طريق لا تحمد عقباه، مسألة الشك ومسألة استجلاب أمور أخرى. نسأل الله له الشفاء وللمسلمين جميعا. آمين. سؤال يقول: أنا كنت ابتليت بمرض، فقلت لو أنا شفيت منه أصلي 10 ركعات كل يوم وأنا خفيت الحمد لله. الجواب: يعني هذا نذر، والنذر أحيانا نسلك به مسلك الواجب ونسلك به مسلك الجائز. يعني لو إنه نذر أداء صلوات نقول له يجب عليك أن توفي بالنذر وتصلي 10 ركعات، ما دمت أنت نذرت هذا والصلاة فيها طاعة. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من نذر أن يطيع الله فليطعه، ومن نذر أن يعصي الله فلا يعصى. صليتوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. نسلك به مسلك الجائز أحيانا لما لقيت تنذر خوف أو نحو ذلك، فنقول إنما يستخرج من البخيل، يبقى عندئذ يجوز إنك تذبح، ويجوز إن إحنا نعفو عنك إذا كنت غير موسر مثل هذه المسألة. وهذه مسألة تقديرية تخضع للمفتي عندما يسمع من كلام المستفتي وينظر في حاله. صليتوا على سيدنا النبي. ما دام المسألة فيها طاعة يبقى ينبغي أن توفي بنذرك في الطاعة، لأنك نذرت أن تطيع الله جل وعلا. صليتوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. مع إن أبو إسرائيل نذر أن يأتي الحج ماشيا فتعب، وكان أولاده بيسندوا فيه، فلما نظر إليه النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما فعل هذا؟ قالوا: نذر أن يحج. قال: مروه فليركب، كأنه أمره أن يسلك بنذره مسلك الجائز في هذه المسألة، مع إنه طاعة لكن شق على نفسه، والطاعة تشق على، لكن 10 ركعات لا تستجلب معصية، إنما تستجلب طاعة لله عز وجل. صليتوا على سيدنا النبي. يبقى يؤمر بأن يأتي ب10 ركعات. سؤال يقول: هل هذا حديث وما معناه؟ صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. هذا الحديث في صحيح مسلم، يعني حديث صحيح مروي عند مسلم. صلاة الأوابين اللي هي صلاة الضحى التي كان يسميها النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الأوابين، الذي يؤوب يعني يرجع إلى الله جل وعلا، جمع أواب. إن إبراهيم لأواب منيب. صليتوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. حين ترمض الفصال، انتوا عارفين لما الجمال الصغيرة أو الخرفان الصغيرة وهي تمشي وراء أمها والدنيا تبقى حر شديدة، تجد الفصال اللي هو انفصل عن أمه حديثا ينام ويأتي إلى مكان ظل وينام فيه. فحين ترمض الفصال من شدة الحرارة يأتي بقى فعل الأوابين مع الله تبارك وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم بيلفت نظرنا هنا إلى أن صلاة الضحى إنما تكون بعد طلوع الشمس بقدر الرمح إلى ما قبل أن تأتي الشمس في كبد السماء بقدر الرمح حين ترمض الفصال. يبقى أولها بعد طلوع الشمس بقدر الرمح، وآخرها قبل اتيان الشمس في كبد السماء بقدر رمح. فعبر النبي صلى الله عليه وسلم بحال البدوي الذي يعيش في الصحراء حين ترمض الفصال، يعني حين تأوي إلى مكان ظل من شدة الحرارة لتستريح فيه، لأنها لا تستطيع لكونها ضعيفة. صليت على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. والعبد عندما ينظر في حال نفسه وضعفه ويلجأ إلى القوي جل وعلا
حاله كحال الفصال عندما ترمض من شدة الحرارة، فالحديث صحيح. صليتوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. سؤال يقول: هل يجوز أثناء الصلاة تكرار السورة في كل ركعة أو ممنوع؟ الجواب: عندنا في سنة المعصوم صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في الركعتين في صلاة واحدة بسورة إذا زلزلت الأرض زلزالها. في الركعة الأولى قرأ إذا زلزلت الأرض زلزالها، وفي الثانية قرأ إذا زلزلت الأرض زلزالها. في الصحيح النبي صلى الله عليه وسلم أقام ليلة كاملة بآية واحدة كان يكررها: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. صليت على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم كان كلما قرأها ذرفت دموع صلى الله عليه وسلم، تعبيرا عن شفقته على أمته صلى الله عليه وآله وسلم. هي الآية التي تمثل لها سيدنا عيسى عليه السلام: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. يعني حضرتك يقرأ ركعة يقرأ نفس الآية ويركع ويسجد ويقوم يقرأ نفس الآية؟ إيه، لا حرج في ذلك. صليت على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. مرة في الصحيح أيضا كان واحد النبي صلى الله عليه وسلم أمره على سرية تعرفين مجموعة من الرجال خرجوا في الغزو يعني، فكان الأمير هو اللي بيصلي بهم الجماعة، فكان يقرأ الآية والسورة ثم يقرأ قل هو الله أحد يختم بها الركعة في كل ركعة. فلما الصحابة رجعوا للنبي صلى الله عليه وسلم أخبروا حاله للنبي صلى الله عليه وسلم، حال الرجل، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما فعلك على ذلك؟ قال له: إني أحبها. قال: أحبك صاحبها. الله جل وعلا، فكأنه استحسن فعله وأقره. صليت على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لأنه لا يقر أحدا على خطأ صلى الله عليه وسلم. سؤال يقول: أنا لا ألحق الإمام في قراءة الفاتحة، لا ألاحق الإمام في قراءة الفاتحة والصلاة الجهرية، هل صلاتي صحيحة حيث لا أقرأها أحيانا؟ الجواب: لا ضير في ذلك، لا حرج، لأن الحديث قراءة الإمام قراءة للمأموم، حتى لو كان أخرس هو مأمور بأن يحرك شفتيه فقط في الصلاة ولم يقرأ، فكأن الإمام قرأ عنه، فكذلك حال غيره الذي لا يقرأ ولا يستطيع أن يقرأ، خاصة في الصلاة الجهرية التي لا ينتظر فيها الإمام حتى ينتهي المأموم من قراءة الفاتحة، فلا شيء ولا حرج في هذه المسألة. والمسألة خلافية، الشافعية قالوا بوجوب قراءة الفاتحة، غيرهم قال لا تقرأ الفاتحة لأنك قد تنازع قراءة الإمام، والله أمرنا عندما قال: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. فالأمر بالإنصات معتبر في هذه المسألة. صليت على سيدنا النبي لأنك لا تنازعه. ناهيك على ان النبي صلى الله عليه وسلم لما سمع الصحابه سمع وراه لهو كده فقال لهم: ماذا تفعلون؟ لعلكم تقرؤون. قالوا: نعم. قال: لا تفعلوا، لا تفعلوا. صليت على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. صلوا كمان. سؤال يقول: ما حكم اللحن في قراءة الفاتحة في الصلاة؟ اللحن في قراءة الفاتحة في الصلاة، اللحن يعني هو زيادة على الحروف التي تغير المعنى، ولذلك علماء القراءات قسموا اللحن إلى قسمين: لحن جلي يعني واضح، ولحن خفي. اللحن الجلي اللي هو يغير المعنى، إذا قرأت الكلمة على غير قراءتي الصحيحة يبقى يغير معناها فهو يبطل الصلاة. زي مثلا عندما تقول صراط الذين أنعمت تضم التاء تقول أنعمت، فكأنك نسبت الإنعام إلى نفسك لا إلى الله عز وجل، ده يبطل الصلاة. لكن ينبغي أن نعلم القارئ في هذه المسألة. إنما مثلا لو قرأ الحمد لله رب العالمين وقال الحمد لله بكسر الدال لا شيء في هذا، ده اسمه لحن جلي، لحن خفي. لحن خفي لا يبطل الصلاة. الحمد لله ربي بكسر الباء يقول ربه، الحمد لله ربه. خلي بالك تعددت اللحون هنا، تعدد اللحون على مذهب أبي حنيفة يبطل الصلاة وإن كانت خفية، لكن على مذهب غيره لا يبطل الصلاة لأنه لحن خفي معدود وإن عد أكثر من لحن في السورة. صليتوا على سيدنا النبي. لكن لماذا أجبرنا على أن يتقدم الذي يلحن خفي وجالي ويتقدم للصلاة؟ فليدع ذلك. صليتوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، يدعها لغيره لمن يجيد القراءة.
ولذلك ينبغي أن نفرق بين اللحن الجلي الواضح زي أبدل معنى الآية زي أنعمت، واللحن الخفي الذي كسر المفتوح أو المنصوب أو نحو ذلك في هذه المسألة. صليتوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم؟ ده مسألة مهمة جدا. وبعدين عايز أقول حاجة، خلاف المسلمين، معظم خلاف المسلمين في المساجد الآن فلان على قلبي دمه خفيف على قلبه فيتقدم، فلان لا مش يتقدم. فبنعمل من الأشياء هذه ما يوجر الصدور فيما بيننا. ولذلك الواحد مننا يبقى جيوبه مليانة حيات ويقعد ينقب عن البراغيث في أعين الآخرين. ده نوع من أنواع رقة الديانة، لا ينبغي. لعل هذا الذي لحن لحنا خفيا أفضل منك عند ربنا سبحانه وتعالى. صليت على سيدنا النبي؟ فدع الملك للمال. إذا استطعت إنك أنت تنصحه تروح تجيب هدية تتكلف ثمن هدية وتيجي تصحه وتتودد إليه عشان تسرب له معلومة إن هو بيلحن، ابحث. إنما تيجي زي الدبشة كده وتخبطها في راسه وتنقطع الصلة فيما بينكم، لا ينبغي ذلك. صليتوا على سيدنا النبي؟ دي مسألة مهمة، ده من باب الدعوة في هذا الأمر. سؤال، آخر سؤال يقول: إذا حضر المأموم والإمام راكع هل يكبر للإحرام أو يكبر ويركع؟ الجواب هو الصحيح القياس إنه ما دام جاي الصلاة ودخل ولقى الإمام بيقرأ أو نحو ذلك يكبر تكبيرة الإحرام، ولو لحق الركوع في تكبيرة الانتقال يكبر وينتقل معه، ما دام هيلحق حتى تسبيحة واحدة في الركوع يبقى كده أدرك الركعة. إنما ما تعملش بقى زي أحد الصحابة أول ما دخل باب المسجد فلقى سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم راكع، فجاء راكع من أول الباب وتنه ماشي وهو راكع لغاية ما وصل الصف. فلما عرض أمره على النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: زادك الله حرصا ولا تعد، يعني لا تعد لمثل إيه؟ ما فعلت. وفي رواية ثانية في القراءة الثانية يقول لك: زادك الله حرصا ولا تعد، يعني لا تعد الركعة التي فعلتها وأنت كذلك. صليت على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم؟ فدي مسألة. يبقى المفترض إنك أنت ما دمت ركعت لحقت الإمام وراكع كبر الإحرام ثم انزل. عندنا في المذهب المالكي يقول لك لو كبرت التكبيرة ثم لحقت الركوع وسبحت تكبيرة واحدة نحسب دي للفرض، لأن تكبيرة الإحرام فرض وتكبيرة الانتقال سنة، ويجزئ ذلك، يجزئ لو كبرت مرة واحدة عندنا وصلاتك صحيحة على هذا النحو. صليت على سيدنا النبي؟ وده من باب التيسير على الأمة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا التيسير في كل شيء. آمين. سؤال يقول: ما حكم صلاة جماعتين في مسجد واحد؟ الجواب إن الجماعتين لو في المسجد الحرام أو في المسجد النبوي جماعتين أو ثلاثة لا شيء في ذلك، ولا ينبغي أن نقيس ما في المسجد الحرام أو المسجد النبوي على مساجدنا هنا. صليت على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم؟ أدي واحد. نمرة 2، لو إن في مساجدنا هنا جماعتين اعرف على طول إنك يكون لسان حالك لا حول ولا قوة إلا بالله إنكارا على الجماعتين، لأن هذه من علامات الساعة. إذا لقيت جماعتين في مسجد واحد دي من علامات الساعة لاختلاف القلوب وللتقصير عن البحث عن الجماعة، دل ذلك على تفرق قلوب الناس، ثم بعد ذلك يلزمك أن تقول لا حول ولا قوة إلا بالله. الحكم الشرعي: الجماعة السابقة صلاتها صحيحة والجماعة اللاحقة صلاتها باطلة. تقول لي ما عرفتش، تقول لي انت قصرت في البحث عن الجماعة الأولى وبالتالي لزمك البطلان في جماعة. يظن بعض الناس ان صلى في جماعة ثانية وفي جماعة أولى سبقته بركعة أو 2 وطلع على انه صلاته مجزئة. لا، صلاته ليست مجزئة على الرأي الراجح في المسألة. صليتوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم؟ ودي مسألة مهمة جدا. ينبغي لمن دخل المسجد حتى وإن كان كبيرا أن ينظر في أركان المسجد ال4 حتى يتحقق إن في جماعة يشرع في إقامة جماعة. إنما لو في جماعة عليه أن يلحق حتى وإن كان هو فاضل والمأموم مفضول فليقتدي الفاضل بالمفضول. ما يقولش ده أنا شيخ في الأزهر الذي كان شريفا وهعمل له، ما ينبغي ذلك. صليتوا على سيدنا النبي؟ تصلوا كمان؟ سؤال: نسأل الله تبارك وتعالى أن يهيئ لنا الأوقات حتى نشرع في عمل دروس أو محاضرات جماعية في المسجد إن شاء الله عز وجل. نسأل الله ذلك. قولوا آمين. حبك الذي أحببتنا فيه. يقول: أنا قرأت آية المحرمات من النساء في سورتها فلم أجد فيها زواج المرأة مع بنت أختها حرام، فمن أين جاء التحريم؟ ولما سألت الشيخ أخبرني بأنها حرام بس ولم يرد علي
وتركني. السؤال: من أين جاء التحريم للبنت مع خالتها؟ الجواب: التحريم جاء من السنة، لأن سنة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم جاءت على أمور شتى، منها ما فسرت القرآن الكريم، يعني السنة فسرت القرآن الكريم، ومنها ما قيدت مطلق القرآن الكريم، ومنها ما خصصت عموم القرآن الكريم، ومنها وهو أهم ما أنشأت أحكام كما أنشأ القرآن الكريم أحكام، وهي دي من الأحكام التي أنشأتها السنة، أحكام جديدة. يعني آية المحرمات في سورة النساء: حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم، لما تقراها للآخر خالص مش هتلاقي فيها تحريم جمع البنت مع عمتها أو خالتها. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح المروي في الصحيحين: لا تجتمع المرأة مع عمتها ولا خالتها. كأن هنا السنة أضافت إلى المحرمات التي جاءت في آية التحريم على هذه الآيات نوع جديد من المحرمات. مثال ثاني: القرآن الكريم لما حرم بعض اللحوم علينا قال تعالى: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله. دي المحرمات، صح؟ إيه؟ وطبعا بالإضافة إلى ما جاء في أول المائدة المنخلقة والمتردية هكذا الحال. النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حرم كل ذي ناب من السباع، عشان يدخل بقى إيه؟ الحيوانات اللي عندها أنياب بتاكل لحوم البشر وغير البشر، حرمها على بني آدم ألا يأكلها. صليتوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. دي من الأحكام التي أنشأتها السنة، وبالتالي ليس كل الأمور، ولكن في إشارات في القرآن الكريم، ليس هذا استدراك على القرآن، لا، بل إشارات خفيفة لا يفهمها إلا الذين يستربطونه منهم العلماء يعني، لكن هذه الإشارات استقلت بها السنة، أحكام استقلت بها السنة، ولها إشارات مجملة في القرآن الكريم أشار إليها سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. صليتوا على سيدنا النبي. سؤال يقول: أنا أعمل في شركة تقسيط السيارات، يعني عندما تحتاج سيارة تختارها من أي معرض وتطلبها، ثم تذهب للشركة تشتريها من المعرض وتدفع هي ثمنها وبأي طريقة، والزبون يقسط للشركة طبعا بسعر آخر، ما الحكم؟ الجواب: إن ظاهر الحال إن أركان البيع كلها متوفرة، لكن يبقى ركن واحد وهو مهم، وهو إن نقل السلعة إلى مخازن البنك أو مخازن الشركة ليس موجود. يعني القبض، الشركة لا تقبض السلعة، لكن التي يقبضها هو الزبون، يقبضها من المعرض ويروح المعرض أو الشركة تدفع ثمن السيارة، ويلتفت النوع الثاني إلى الزبون وتبيع له السيارة بالتقسيط أو نحو ذلك، تكون العلاقة بينه وبين الشركة في هذه المسألة. حقيقة أن كنا في مجمع الفقه الإسلامي في مكة المكرمة وعرضت مثل هذه المسائل، المجمع لم يوافق على مثل هذه الصفقة وهذا البيع. قال: لو أن الشركة أو البنك عنده مخازن لقبض السلعة ونقلها إلى مخزنه ثم بعد ذلك عرضها للبيع لا ضير في هذا الأمر. إنما كونه يبعث الزبون يقبض السيارة من البنك أو من المعرض ثم بعد ذلك يدخل الشركة أو البنك لدفع الثمن، قالوا فيها شبهة ربا في هذه المسألة، وبالتالي هذه الشبهة منعتنا من أن نفتي بالجواز وبالحل في هذه المسألة، وإن كان البعض من مشايخنا أفتى بحل هذه الصفقة على هذا النحو، لكن درءا للشبهات في مثل هذه المسألة، لأن البيع والشراء أقصى ما يقال في حكمه أنه مباح، ولما نقيد المباح لن يضار الناس في مثل هذه المسألة، وبناء عليه نمنع لشبهة الربا لأنها تدخل وتفتح مجالات علينا لا حصر لها. لو حدثتكم من هنا للصبح لن ننتهي من ما فتحه الشيطان على أصحاب هذه الشركات بمثل هذه البيوعات الفاسدة في هذا الأمر، وبناء عليه درءا للشبهات وسدا للذريعة ينبغي ألا نبيح مثل هذه الصفقة إلا إذا قبضتها الشركة التقسيط في مخزنها ثم بعد ذلك عرضتها للبيع عندئذ، وهكذا يقاس عليها بتاع الثلاجات والغسالات ونحو ذلك.
صليتوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. سؤال يقول: وفي العقد شرط جزائي ينص على أن يدفع الزبون 5% على المبلغ الباقي لو تأخر في القسط، أي قسط، ما الحكم؟ الجواب: الشرط الجزائي عموما لا غير فيه وهو من الشرع، لكن تخصيصه بنسبة 5% أو بنسبة مئوية هذا هو مدخل الربا في المسألة. لكن لو نص في العقد على انك لو تاخرت في دفع القسط تدفع 50 جنيه عن كل يوم او 100 جنيه عن كل شهر، لا ضير في هذا الامر، لان الشرط الجزائي معتبر والمؤمنين عند شروطهم، وقول الله تبارك وتعالى: يا ايها الذين امنوا اوفوا بالعقود، وهذا من العقود. انما تخصص نسبه في المية يكون مدخلها عندئذ كبيوعات الربويات التي نهانا الشارع عنها على هذا النحو. صليتوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. بعض الناس قد يقول لك: طب ودنك منين؟ طب ما هي دي. اقول لك: الارتباط بالنص عبوديه لله عز وجل. الم ترى ان عندما حرمنا صداقه الرجل للمراه الاجنبيه اللي هم بيسموها الان صداقه، كنا نسميها قبل ذلك زنا، الشرع سماها زنا. فمجرد ان احنا نطلق عليها زنا ده عبوديه لله عز وجل. انما ان نستبدل التراث الشرعي من الله، يقولوا على الجهاد إرهاب، وعلى على الأرباح فوائد، وعلى الصداقة زنا، أو الزنا صداقة، هذا ما ينبغي أن يتم، لأن العبودية لله إنما تكون في نشر تراثنا الذي تعبدنا الله به جل وعلا. صليتوا على سيدنا النبي؟ ما تصلوا كمان. غيروا اسماء المدن يا سيدي، يا سيدي غيرت اسماء المدن. فين القسطنطينيه اللي الرسول قال عليها؟ خلاها اسطنبول. فين المدائن؟ فين كذا؟ صليت على سيدنا النبي كمان مره. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يقول سؤال: هل البيوت التي تبنى لفقراء الصعيد من الاوقاف من الصدقات الجاريه للميت؟ وما هي مصادر الصدقات الجارية المتعددة الأخرى؟ وما هي الهيئات والجمعيات الموثوق بها للقيام بهذه الأعمال؟ الجواب: لو إن عندنا فقراء بيوتهم متهدمة بسبب السيول والأمطار سواء في الصعيد أو في أي مكان آخر، يبقى ينبغي أن نهب ولا يهدأ لنا جد إلا إذا آوينا هؤلاء الناس، لأن من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. ودي مسألة مهمة جدا، سواء كانوا في الصعيد أهالينا أو هناك أهالينا، فينبغي أن نهتم بهؤلاء الناس. ودي لا شك أن دي من أعظم الصدقات الجارية. وإن كان سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاءه جابر لكي يصنع صدقة جارية دله على الماء وقال هو أفضل الصدقات، يعني الآبار والطرمبات ونحو ذلك، لكن إيواء الناس بيوتهم لتقيهم قيظ الحر وبرد الشتاء ده من أعظم أنواع الصدقات الجارية. دي مسألة مهمة جدا. وكلما عاش البيت على وجه الأرض كلما جلب لك المغفرة من الله جل وعلا، ودي من أعظم الصدقات في مثل هذه المسألة. ولذلك لا ينبغي أن يهدأ لنا حال ولا يهدأ لنا جد إلا بعد أن نؤوي هؤلاء الناس، لأن دي مسألة مهمة جدا من باب اهتمام المسلمين ببعضهم بعضا. هذه مهمة وتنفع الميت والحي، ناهيك عن الميت والحي أيضا. يعني فعل الصدقات الجارية للحي مقدم على فعلها للميت في هذه المسألة. صليت على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. مصادر الصدقات مني ومنك، هو يقصد لعله يقصد أنواع الصدقات كتير جدا. شوف الحي اللي انت فيه محتاج ايه؟ مرفق من المرافق. مجرد انك تكنس الشارع وتنظفه للمسلمين هذه صدقة جارية. مجرد انك تميط الاذى عن الطريق ايضا صدقة جارية. مجرد انك انت تصين عمود كهرباء او تصين تخت للولد في المدرسة او سبورة او تأتي بأقلام تعطيها او تذهب الى مستشفى الامراض جنبنا هي المتوطنة، هذه ايضا تصينها حتى لو حنفية مياه. دي مسألة. مجرد انك تعبي جراد المية معقمة ومفلترة بعد أن لوثت المياه لنا وتعطيها لهؤلاء المرضى. مجرد أنك تذهب إلى الحديقة اللي بينام فيها مرافق المرضى هناك في المستشفى بيناموا تحت الشجر في البلد، مجرد أنك تأويهم بفرشة أو غطاء، هذه صدقة. ما تقولش بمجرد أن الحصيرة أن تدوب يبقى انقطعت الصدقة، لا، هي تستغفر لك إلى يوم القيامة.
يعني لو انت جبت حصيره ودابت بعد شهر ولا 2 او الا مرتبه دابت ورماها بعد كده في الزباله تستغفر لك الى يوم القيامه. صليت على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. فالحي عندنا والاماكن كلها لا تخلو من الصدقات الجاريه. فافعل بنفسك. الجهد اللي انت بتؤديه صدقه جاريه. تستخدم مالك صدقه جاريه، تستخدم ولدك صدقه جاريه، لانه كسبك، وان ليس للانسان الا ما سعى، والولد من سعي ابيه، كلها صدقات جاريه. انظر في قريتك، في البلد، في حال ناسك، اقربائك، افعل بهم هذه، لان الصدقات للاقربين هم اولى بذلك. واذا عفوا واغتنوا عليك ان تنظر في غيرهم. باب بناء المساكن التي تهدمت من السيول او نحو ذلك ده باب مهم جدا، باب لا ينبغي ان يهدأ لنا حال الا بعد ان نأويه في هذه المساله. اما عن السؤال في الهيئات والجمعيات الموثوق فيها فانا حقيقه لا اعلم عنها كثيرا، ربما احد اخواني او اخواني الموجودين منهم من يعلم، لكن انا اسمع ان فيه هيئه اسمها البرمان او الرساله او نحو ذلك، وكثير من الناس او بعض اخواني شككوا في هذه او تلك. لكن ان فعلت انت بنفسك واقربائك وخدت المال ورحت نفذت انت هذا المشروع، او كلف من يقوم من اخواننا المقيمين في البلد اللي انت عايز تقيم فيها هذا، كلف هناك ناس على خير وعلى طاعه وتامنهم وتتفقدهم بين الحين والاخر. حطوا الاساسات النهارده، بكره يحطوا الجذور، بكره يحطوا المسلح، بكره. تابع في هذه المساله لانها اعظم انواع البر ان تتابع وان تبذل فيه المال وان تبذل فيه الوقت، ذلك اولى وادعى الى مثل ذلك. بالنسبه للجماعه، تدرك الجماعه بركوع. نعم. فبعض الاخوه لقينا ان الامام بيتشهد الشهاده الاخير، فقلنا نصلي جماعه ثانيه زي ما حضرتك سمعنا من حضرتك قبل كده. جماعه ثانيه افضل ان احنا نقعد في التشهد ما يسلموا نعم بعد ما يخلصوا. نعم. فانا عاوز يعني تقول المفهوم ده لبعض الناس عشان مش وصل لهم. يعني هو لو انك دخلت المسجد ووجدت الامام في التشهد الاخير انتظر حتى يسلم، لانه ربما يكون في التشهد الاوسط فتدخل معه في الركعه الثالثه. فالاولى اذا دخلت والامام يتشهد التشهد الاخير انتظر حتى تجمع من هم تخلفوا مثلك وانشئوا جماعه جديده، لان ذلك اعون على ادراك الجماعه وان كانت جماعه ثانيه، لان الركعه تفوت بمجرد الرفع من الركوع. اذا رفع الامام ظهره من الركوع فاتتك الركعه، فهو في التشهد الاخير لن تدرك الركعه. ولذلك احنا في الجمعه النهارده لو ان واحد ادركنا في التشهد الاخير ما ادرك الجمعه، عليه ان يقوم يجيب 4 ركعات، 4 ركعات ظهر، لان الجمعه بدل عن الظهر ففاته البدل فياتي بالمبدل منه. صليتوا على سيدنا النبي وتصلوا كمان. ودي مساله يدركها الاذكياء والحصفاء من أتباع رسول الله. أسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر ذنوبنا، أن يتولى أمرنا، ألا يكلنا إلى نفوسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما وزدنا ولا تنقصنا، واغفر لآبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين. اللهم ارزقنا الاستغفار، اللهم ارزقنا الاستغفار، اللهم ارزقنا الاستغفار. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.